السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة لا بوزيتيف. معكم إيمان أنوار تازي، نوتريسيونيست كوسميتو لابورونتين. اللي كيسولني شنو هي نوتريسيونيست كوسميتو لابورونتين، هي اخصائيه تحاليل طبيه، اخصائيه تغذيه واخصائيه صناعه مواد تجميل. دونك الفيديو ديال اليوم غيكون قناع ماسك خاص بالشعر، ماشي ان برودوي مي وصفه. هاد الوصفه عندي معاها تاريخ طويل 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 طويل، صافي دي زاني دابا باش كنت اقترحتها في الاذاعه، باش كنت كنشتغل في الاذاعه الوطنيه، كنت اقترحت هاد الوصفه هذه ودازت واحد المده وبدا واحد الفيدباك زوين عليها، والناس بداو كيتصلوا كيشكروا هاد الوصفه وكيشكرونا يعني في الاذاعه الوطنيه. دونك سي اون غوسيت اللي كان عندها ان تري تري بون فيدباك، عجبت الناس وافقاتهم فريمون. ولا جيتو تشوفوا المكونات ديالها راه غادي تبان لكم قداش مفيده. انا شخصيا كنعمل هذه الوصفه كوصفه انقاذ، يعني ملي كنشوف الشعر ديالي ما بقاش عاجبني ولا هذا، فكنت كنستعمل هذه الوصفه ومازال كنستعملها دو طون زون طون. ما نكذبش عليكم، ماشي هي وصفه اللي كنداوم عليها ولا نجي نقول لكم هي سر جمال شعري ولا ما عرفتش داكشي كامل، لحقاش انا بالنسبه ليا سر جمال الشعر اول حاجه هي الجينات. من تيكون مثلا باباك ولا ماماك ولا هما بجوج الشعر ديالهم ديجا رطب زوين قوي، راه سيستيماتيكمون قدر يجي الشعر ديالك تنتي زوين. الوغ الجينات كيلعبوا واحد الدور كبير، وعاد التغذيه كتلعب دور كبير، وعاد العنايه كتلعب دور كبير بزاف. كنعقل كنت مشيت صورت واحد المقابله في القناه الثانيه، كنعقل عليها مزيان هاد الواقعه هذه. راه اللي كانوا تفرجوا في القناه الثانيه في هاد البرنامج، كان برنامج الوسيط، كنت انا وزعما انا كنمثل الناس، كنمثل وكنمثل واحد المنبر اعلامي ورقي جريده، والشاف موحى كيمثل القناه الثانيه، وكنا بحال داك الاتجاه المعاكس. وكان هاد المقدم ديال البرنامج هو الوسيط، هو وسيط حتى ما بين المشاهد وما بين القنوات التلفزيونيه المغربيه، ما فيها القناه الثانيه، القناه الاولى وميدي ان تي في. الوغ والبرنامج كان على قنوات الطبخ بالمغرب وكيفاش خصها تكون وشنو كتقدم والى اخره الى اخره، وعطيت انا لافي ديالي. المهم هذه قصه طويله. الواقعه اللي وقعت لي ان مهم قبل ما كتمشيو دوزو في واحد البرنامج ضروري كدوزو عند لا ماكيوز كتقاد لكم، وكدوزو عند مصففات الشعر كتكون تما هي كتقاد لكم وكتقاد لكم المكياج باش كومسا تبانوا، لان ما يمكنش تصوروا بلا مكياج، ما يمكنش. داك الاضاءه اللي كتكون قويه تما في البرامج بحال كتبينك مريض. المهم السيده مصففه الشعر ملي كتقاد لي شعري قالت لي بحال هكا على باقي الناس في المغرب عندهم الشعر قوي وطويل بحال هكا. عقلت مزيان على هذه الكلمه لان فريمون الشعر كان طويل، انا راه نقص منه دابا شويه، طويل وقوي ورطب وبغيون. الوغ انا هاد الوصفه هذه كانت كتنفعني، ولكن ماشي بوحدها. التغذيه هي الاساس، الماء وطبعا الجينات راه كيلعبوا دور، الماء والماكله و نعاونوا بدي ماسك وبوصفات. دونك نيش ندوز لكم دابا، طولت عليكم غير باش حيت ديما كنقول لكم خاصكم تركزوا على الغذاء وخاصكم تركزوا حتى على الخلو من الامراض. راه ما يمكنش يكون عندك شي مرض وتجي دير اي وصفه ولا اي برودوي، راه ما غتنجحش لك القضيه. خاص ديجا ما يكون عندك حتى شي بروبليم صحي، عاد من بعد تكمل بالوصفات. دونك طولت عليكم في هذه المقدمه غير باش نحطكم شويه في الصوره، ودابا ندوزو مباشره للوصفه. دونك كما كتشوفوا عندنا هنا كاينه عندنا لافوكا، عندنا البصله، وعندنا الثومه.
سهله الوصفه بزاف. كناخذوا البصله كنعملوها مع واحد 3 البصله، تكون يفضل حمراء الا كانت بيضه ماشي مشكل. كنعملوها مع 3 ديال الفصوص ديال الثومه، مع واحد الربيع ديال لافوكا، مع واحد الخليط ديال زيوت مثلا معلقه. تقدروا تستعملوا مثلا، انا استعملت زيت الزنجلان وزيت الخروع وزيت الزيتون. تقدروا نتوما يعني تستعملوا غير زيت واحد، الزيت اللي متوفر عندكم. كتخلطوا كتضيفوا واحد شويه ديال الماء باش لا تيكستور تجيكم كريميه، ما يلصقش لكم داكشي في الشعر وما يجيش زوين. صافي كتخلطوه مزيان في الخلاط حتى كتخرج لكم لا كونسيستونس هكا بحال الكريم. الشعر ديالكم يكون تغسل من قبل صافي، وكتطبقوها على الشعر ديالكم. وصفه زوينه بزاف، وفريمون شي حاجه اللي غادي تنفع لكم الشعر ديالكم، وغادي تغديه شي حاجه اللي واعره بزاف. كنستعملوا هذا القناع مده ديال 30 حتى ل 45 دقيقه، ومن بعد كتغسلوا الشعر. خصو يكون ديجا نقي، خصو يكون شعر فريمون نقي، ومن بعد عاوتاني الغد تعاودوا تغسلوه باش ما تكونش الريحه. وكاين وصفه اخرى اللي حتى هي عندها فعاليه سامبل، فيها غير مكون واحد اللي هي الماء ديال البصله. الماء ديال البصل كيفاش كتصاوبوه، كتحكوا ديك البصله وكتاخذوا الماء ديالها، يعني داك الماء اللي كيبقى لكم ديال البصله، وكتاخذوا شي تيتين ولا قطين ولا اي حاجه، وكتبداو تستعملوها على الفروه ديال الشعر ديالكم. ما كتستعملش هي على الشعر لان ما كتنشف يعني ما مزيانش للشعره، ولكن الفروه البصله فيها مركبات كبريتيه اللي ديجا كتوظف في المستحضرات ديال زعما اونتي شوت، فزوينه بزاف وسهله، زعما شي حاجه سهله ديروها ثاني. تستعملوا واحد البوني وتخلي واحد المده ديال 30 دقيقه وصافي، كتمشيو تغسلوا الشعر ديالكم، والغد تعاود ثاني تغسلوه، لان كتبقى هذا لانكونفينيون الوحيده اللي كتبقى الريحه. ولكن حتى لي برودوي اللي كتشريو اونتي شوت راه حتى هما كتكون فيهم الريحه مجهده، سورتو ديال هاد المكونات الكبريتيه اللي راهم كاينين في البصله. فوالا صافي، هذه وصفه يعني سهله تقدروا تستعملوها لتساقط الشعر وغتفيدكم. الوصفه اللي قبل تقدروا تستعملوها على الشعر كامل لانها ما كتنشفش الشعر، ما كتقردوا، ما حتى شي حاجه. بالعكس ملي كتخرجوا من الحمام كتلقاو واحد لا بريونس، كتلقاو فريمون الشعر ديالكم من المره الاولى كيخرج زوين، والنتيجه راه كتعطى بخي واحد 3 موا بحال هكاك، لان راه ثاني كنحتارموا دوره نمو الشعر. انا راه ماشي من دوك اللي كيجيو يقول لك راه نمو الفراغات والشعر في 3 ايام، لان هذا مخالف للعلم، مخالف للمنطق، غير كذوب. ضروري الشعر تياخذ واحد الوقت. ديجا حتى لي تريتمون اللي كيعطي لكم الديرماتولوج راه ما كيهبطش لكم على اقل من على 3 موا. فوالا دونك واحد الحاجه اخرى كنبغي نشير لكم ليها، ان الشعر يقدر يكون السبب في التساقط ديالو داخلي كما قلت لكم قبيلات. الا ما تعالش راه ما عمرها غتنفعكم شي وصفه. دونك هنا كاينين بعض المشاكل واللي خصكم تكتشفوها. يقدر يكون مشكل في الغده الدرقيه، دونك تضبيط الهرمونات ديالكم كتشوفوا مع الطبيب الاخصائي اللي كتتبعوا معاه، هو يحاول يعاونكم. زائد طبعا كتاخذوا حميه مناسبه، كتشوفوا داكشي اللي يصلح لكم ولا ما يصلحش لكم حسب الحاله ديالكم. دونك يقدر يكون عندكم مشكل ديال النقص. ديجا راني هضرت على ريجيم ديال الغده الدرقيه، داكشي علاش ما بغيتش ندخل فيه دابا. كتشوفوا عاودي الا عندكم نقص في مخزون الحديد، نقص في فيتامين بي 12 حتى هو. دونك هنايا كتعملوا تحاليل، كتشوفوا سورتو راه اكثر الاسباب شيوعا، اكثر الاسباب هو نقص مخزون الحديد ولا الفيريتين. كان عندكم ناقص خصكم تطلعوه بالمكمل وبالتغذيه. عاود كاين نقص في الزنك، هذا ماشي شي حاجه اللي شائعه بزاف، ولكن سا نوبيش التغذيه ديالكم خصها تكون غنيه بالزنك. سيتادير حوت
وقطاني ومكسرات، فواكه البحر الا كانوا. دونك هادو اللوبيا راه كنت قلتها لكم، قلت لكم طبق ديال اللوبيا اللي كليتو كيعطيكم لي بوزوان ديالكم من الزنك اليومي. مثلا كتاخذ كاع احتياجاتك ديال هذا النهار من الزنك الا خديتي طبق ديال اللوبيا. دونك فوالا. وفيتامين دي حتى هي سبب كبير من اسباب تساقط الشعر. دونك الا كان عندكم نقص فيتامين دي، المكمل والتعرض لاشعه الشمس حتى يتقاد لكم. داو تعاونوا بالغذاء، رفيت لي هضرت على فيتامين دي والغذاء وهضرت عليه بشكل كبير بزاف. دونك فوالا، هادو هما اهم الحوايج اللي كتكون متعلقه بتساقط شعري. يا ربي ما نكونش نسيت شي حاجه، لان راه انا غير فقط جيت نصور الفيديو، لان فريمون ما بقيتش لقيت الوقت باش نصور لكم شي حاجه. قلت نصوروا دابا باش كومسا ما يمشيش لي هاد لا سيمين ما نحط لكم حتى شي حاجه. صافي هادو هما. الوغ نتوما غتشوفوا الا ما عندكم حتى شي بروبليم داخلي، ما عندكم حتى شي مشكل داخلي، الوصفات. الوصفه ديال لافوكا كتبقى بالنسبه لي انا هي الطوب. الا ما كانتش عندكم لافوكا راه غتستعملوا الثوم والبصل. راه حتى لافوكا كتعطي واحد الغذاء للشعر ديالكم وكتعطي داك التليين وداك النعومه. هو ملي كتحيدوا داك الربيع ديال لافوكا كيبقى لاصق لكم واحد شويه في شنو نقولوا حنايا في القشره، تيبقى لاصق واحد شويه في القشره. تلوحوش غتشدوه تفركوا به الوجه ديالكم مزيان مزيان مزيان، غتخليه واحد 15 دقيقه وغتغسلوه وتشوفوا الوجه كيخرج حتى هو رطيب ومنقي. دونك باش حتى حاجه ما تضيع. فوالا، كان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم. شكرا على حسن المتابعه ديالكم، نلقاكم على خير في فيديو مقبل ان شاء الله. الى ذلك الحين كنقول لكم خليت لكم الراحه.